شباب، لحد هسه ما حد عرف الهدية المنو. شوية راح انشرها وتشوفون المنو. توقعوا صحيح. هذا المبلغ، والله احسبوا هذا المبلغ ايش قد. خوش، وهاي الهديه، والله العظيم اللي يعرف شنو بداخلها والمن، منو الشخص اللي راح يستلمها، الا 25 دولار رصيد من عندي، اخذ منها واشتري بيهن دولار وانطيكم اياهن. توقعوا قبل لا اسلمها. يلا شباب، الهدية هاي كلكم ما حد عرفها وما حد توقع صحيح. الهدية لواحد من اصدقائي، يعني هو دائما ويانا وكلش عزيز علي وصديق، يعني معتبره اخوي، الله شاهد. فهاي الهدية مبينة فلوس واضحة، بس انتم هاي تفاجئوا بيها. شوفوا منو، شلون، شنو راح يطلع بيها، تمام، وشنو ردة فعله. خليكم وياي، راح يجي هو. طبعا الشخص صاحب الهدية هو هذا، شوفوا، ميدو، صديقي وحبيبي واخوي، يعني كلش احبه واحترمه، فحبيت افرحه بعيد ميلاده. No. هو يجي يعني بدون دقة باب، يدرون ما حد عندنا بالبيت. باقر جوا داخل، وهسه هو اجى، خابره باقر، قال له تعال. خل نشوف شنو ردة فعله من يشوف الهدية. مسوي لك مفاجأة. No. هو يجي يعني بدون دقة باب، يدرون ما حد عندنا بالبيت. باقر جوا داخل. ابو الميد، مسوي لك مفاجأة، والله العظيم واحلى مفاجأة. تعال تعال شوف المفاجأة. كل عام وانت بخير، انت تستاهل. هاي هدية باقر. هاي هديتي. هاي هدية باقر وهاي هديتي. تستاهل ابو الميد. وانت بالف خير. وان شاء الله يلا، كل سنة يلا. وانت ب2000 خير، يعني انت انسان طيب وتستاهل. وعلي اخوي انت. وهاي شنو هديتي. بوسه؟ بعد روح. شنو بيها هديتي؟ شوف هديتك، بالعافية عليك. تقول مشكور، قول ايش فيك؟ الله دخل ابوسه. كل عام وانت بخير، تستاهل ابو الميد. هيكم بالافراح ان شاء والله الله. تستاهل. حبيبي ابو الميد، تستاهل. تطلع نصبه. هذا زوين زوين جايب له. شو جايب؟ ولا هديه مو باطر. عيد ميلاده، ايش بيك؟ عيد ميلاد ميدو، شنو؟ شنو زوين؟ عيد ميلاده شنو؟ والله العظيم، والله العظيم جايبين. انا شوف، انا وسجاد، هاي هديتي وهاي هديه سجاد. ها؟ ايه معجونيه ما والله ايش بيك؟ أنا ما مصدق. عمي، والله العظيم لك. ما ادري اصدق. ما نرجعها. لا لا لا. روح والحسن، شنو هو انت بالنص؟ هسه خلينا نعرف شنو بيها وشوف شنو بالنص. فكها فكها براحتك، فكها. وين هديه الولد؟ فكها. بالنص شنو؟ فكها عظيم، وداحت امي الك الهديه. يا والله أدري. وبالقران اللي بداخلها الك، وبالعافيه عليك. وانا ما اريد اقول لك شنو بيها، اريدك تنصدم وتتفاجئ. تدري شنو بيها؟ الولد. والله ما ادري بيها شيء. انا هاي هديتي، ما ادري بيها. عمي، والله العظيم لك. ما ادري اصدق. ما نرجعها. لا لا لا. روح والحسن، شنو هو انت بالنص؟ هسه خلينا نعرف شنو بيها وشوف شنو بالنص. بالنص. فكها فكها براحتك، فكها. وين هديه الولد؟ فكها. بالنص شنو؟ فكها. ما تجيب له. بس خل يشوفها، خل يشوفها، خل يشوفها، خل يشوفها. شبه. جهاز بعد. والعباس ابو فاضل، ايفون، وداعة امي لك. ايفون. ايفون بعد، روح ميدو. يستاهل. يستاهل. يستاهل ابو الميد، انا خادم، انت اخو وصديق وتستاهل كل الخير. وحق الحسين، بالعافيه عليك اخوي. بالعافيه ابو الميد، تستاهل. ايش فيك؟ اللي هسه هذا. والعباس لك. يبيلك انت شنو يا شنو يا بعد؟ انت ما عاد جايب لك تليفون بحياتك؟ اسمعني انت، وخر وخر أوه. هديه باقر. هذا اخوي. مشكور. هذا الك صار. ورحم الله والديك. تليفونك القديم اريده. اخذه، ما أدري. يلا قبل هسه خلي من شريحتك قبل. على كيفك ولك، فلشت على كيفك. روح اخوي، تستاهل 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 اخوي. تستاهل ابو الميد. تستاهل. شوف الصدمه. افتح افتح افتح. غير يفتح. افتح. مال عليه 15. منا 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 ولك، هذا هاي منا. انت قضيت حياتك بيجي. ولك مو منا، عود شوي نفتهم يوم ويا ايفون هاي. ما عنده فرن. انا لا تدفر. يلا فك الجو يا هم الجو. فك الجو كذا. وعليه بالا بالمية. ابو ليان، طبعا هاي ميدو من هسه، هاي هدية ميلادك وهدية بنتك. هاي هي. خوش مكافف بعد. مو يومية تعال. طبعا ميدو صديقنا. هدية. تستاهل والله العظيم، بالعافية عليك. شوفه بالتشيس والله العظيم عظيم. يا اخي لا تشيل هاي، لا توسخش ما عليك. حبيبي، بالعافية اخوي. فدوى اروح لك، اعطيني خل ابوسك. يا اخي لا تبوسه. حبيبي. هديتي. بتزور اروح له وخر. واحد معجون. لا تشيل هاي، لا توسخش ما عليك. حبيبي، بالعافية اخوي. فدوى اروح لك، اعطيني خل ابوسك. يا اخي لا تبوسه. حبيبي. هديتي. بتزور اروح له وخر. واحد معجون. شنو اسوي لك قليل بحقك بالحسين؟ ها. شلون اردها لك ما لا، انت مسوي هنا هواي. والحسين. مالت الله غير، انت مواقفك كلش. شلون اردها لك؟ انت يلا في الدب العباس. طبعا اكثر اثنين اصدقائي، هذا الزلمة وهذا الزلمه، بيناتنا العباس، هذول يعني شقلكم حالهم حال زوين يعني صدق. ميدو محتار شو يسوي. حتى لزقه جايب، شو اسوي لك مال؟ تستاهل. شنو هاي زوين؟ شنو هي زوين؟ شنو هي؟ شنو انت خاسر من جيبك؟ شنو خاسر؟ انا خاسر من جيبك انت؟ إي غير مالاته هديه. بعد صار ما باغر الطاهر شو ولا لك؟ مالات. اي غير احنا مطينه. ويا تعمين غير مالات باغر. هاي كلمة. لا لا لا، مالاته لا لا زوين، لا لا، والحسين ترجح. لا لا، هديه لا تخربها زوين. لا. مالاته. احنا شو اتفقنا البارحة؟ شنو؟ من سويناها؟ رجح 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 زوين، رجح. جيب زوين. تا خاسر. انا احسن ما اريد. لا. انت رجع. زعل زعل، رجع الهديه. انا اعطيك، جيب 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 جيب، انا اعطيك واحده، اخذ لك واحده. معجوني تير، معجوني تير، ايش ماخذ انا معجوني تير؟ ده طيب سؤال، لا تلزق، شنو هي؟ ايش مالك خايف على الفلوس وترجع؟ هديه ما عندي هديه. راح الجو منظمة غير راح تصرفهن. اي شنو غير مالاته؟ ولا حسين طلبه وجبة ريزو عندنا. انا اصرف علي صار لي يومين. يصرف عليك صار له يومين صدق؟ هذا يوم ما يصرف علي. ما يصرف. بطلق ماي بالقاعه. اخذ بس 25. اخذ بس واحد، يلا بس واحد. انا بعيد لا ميلادك. لا، بس واحد بس واحد بس واحد، واحنا نجيب لك، يلا روح. مو اتفقنا تعطيني. يلا يلا روح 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 يلا.